السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ده علف. النهاردة بقى معانا شوية معلومات كده عن العلف هنقولها مع بعض. ازاي ان انت ترفع نسبة البروتين في العلف او تقللها، لان اصلا مش كل حاجة بتاخد نسبة بروتين زي بعض. يعني في ناس معتقدة مثلا ان الرومي زي الفراخ زي السمان. لا، مفيش الكلام ده. هو تعالى بقى اقول لك كل حاجة بتاخد نسبة قد ايه وازاي ترفع نسبة البروتين او تقللها. هنبدأ كده مثلا مع بعض. كان أول حاجة بسم الله ما شاء الله السمان. بص السمان من الطيور اللي حجمها ما بيكونش كبير، يعني حجمها بيبقى صغير، ولكن هو عنده حالة من النشاط غير عادية. يعني عنده كمية نشاط ما شاء الله رهيبة. لازم تكون عندك وعي ان الطيور او بوجه عام، طبعا لازم نتكلم على الطيور، يعني سيبك من الحيوانات دلوقتي. الطيور عامة اللي بيكون عندها النشاط عالي جدا، الباور عالي جدا، طاقتها عالية يعني، تمام كده، وحجمها بيكون صغير، او الطيور اللي هي بتشيل وزن كبير والطاقه بتاعتها مش عاليه قوي، الاثنين دول بياخدوا وهم صغيرين بروتين عالي. يعني بياخدوا حوالي 28% بروتين، من 28 ل 25، كل حاجه على حسب يعني دنيتها. يعني مثلا عندنا حاجه زي السمان دهوت، المفروض مثلا انت بتبدا معاه بنسبه بروتين 25%، وابدا بعد كده ان انا اقلله نسبه البروتين دهيت بشكل تدريجي. طبعا عشان احنا ما فيش بروتين 25%، فالناس كلها بتبدا اللي هو 30 23، وبعد كده بيبدا ايه يكمل بقى على هذا الوضع. ده بالنسبه للسمان. عندك مثلا حاجه زي الرومي. الرومي اللي المفروض انك تبدا معاه بنسبه بروتين 28%، ابدا معاه اول شهر ده 28% نسبه بروتين، بعد كده ابدا ان انا اقلله. لكن بالنسبه مثلا للفراخ، سواء الفراخ البلدي او الفراخ البيضاء ايا كان، دي انا ببدا معاها بنسبه بروتين 28%، لان هم كده كده ولا هم عندهم الباور او النشاط اللي هو زي اللي عند السمان، ولا هم بيوصلوا لاوزان تقيله زي الرومي. برضو البط انا المفروض ببدا معاه بنسبه بروتين 25%، لان البط من الطيور اللي هي بتشيل اوزان تقيله، غير الفراخ والكلام ده كله. يعني كل الحاجات اللي عندي اوزانها تعدي ال 4 كيلو ونص وال 5 كيلو فيما فوق، دي لازم تاخد نسبه بروتين عاليه تبقى من 25 لحد 28. طيب انا بقى ابدا ازاي دلوقتي اعرف ان انا ازود ازاي نسبه البروتين في العلف او اقللها؟ لان برضو في ناس مثلا بتبقى مش عارفه تتحصل على العلف 19%، وبيضطر ان هو يكمل دورته بعلف 21 للاخر. لا، طب احنا ممكن كمان ان احنا نعمل علف 19% عندنا من ال 21. ازاي بقى؟ تعالى بقى اقول لك دلوقتي ازاي. بص يا سيدي، انت لازم تبقى عارف ان الحاجات اللي هي بسم الله ما شاء الله طيب لازم تبقى عارف ان الحاجات اللي هي بتعلي عندي نسبه البروتين هي كزب. عندي كزب فول الصويا، كزب مثلا عباد الشمس، كزب القطن. الكزب ده اللي هو البذره اللي هي بيتاخد منها الزيت، اللي هي الزيوت بتاعت الحاجات دهيت. وبعد كده البذره بقى دهيت دي بتبقى نسبه البروتين فيها عاليه. طبعا اعلى حاجه عندنا اللي هو فول الصويا، ده نسبه البروتين فيه بتوصل تقريبا لحوالي 48 في المية نسبه بروتين. طيب دي الحاجات اللي انا هرفع بيها البروتين اللي عندي. طب الحاجات بقى اللي انا اقلل بيها نسبه البروتين عشان ارفع الطاقه، عندي بقى في الذره، القمح، الشعير، كل الحاجات اللي هي بيتكون اساسا منها الاعلاف العاديه. طيب انا بقى في الحاله دي انا هبدا ان انا هعمل ايه؟ هبدا ان انا دلوقتي في عندي بقى حسبه انا بحسبها كده، ان انا بشوف الاول انا نسبه العلف اللي عندي ايه، وانا عايز ارفعها وانزلها بدرجه قد ايه. يعني مثلا دلوقتي عندي علف مثلا نسبه البروتين فيه 23%، انا عايز ارفعه اخليه 28، انا عايز ارفعه اخليه 28%، فعندي كده فرق قد ايه؟ فرق 5%. فانا بقوم كده جاي 5%، خلاص كده هقسمها على نسبه البروتين في الحاجه اللي انا هضيفها. ولنفرض مثلا انا هرفع البروتين بنسبه مثلا بفول صويا، يبقى انا هقوم ضارب في نسبه البروتين في الفول الصويا وهي ال 48%، يبقى انا كده هقول 5 على 48% في 1000. اللي هيطلع لي الناتج ده دي وزن الاضافه اللي انا هضيفها لكل كيلو علف. يعني هنفترض مثلا ان انا قلت مثلا 5 على 48 في 1000 طلع لي مثلا 100 جرام، يبقى انا كده هضيف طبعا الناتج اللي هيطلع بالجرامات، كده انا هضيف لكل كيلو علف 100 جرام كزب فول صويا عشان اوصل بيه لدرجه نسبه بروتين 28%. كذلك برضو نفس الحسبه دي لما اجي اقلل نسبه البروتين، فانا هفرض مثلا ان انا هختار ونفرض مثلا الذره مثلا البروتين فيها حوالي تقريبا 26%، فانا هقوم جاي هنا مثلا انا عندي علف 21% وعايز اخليه 19، يبقى انا كده عندي في فرق قد ايه؟ في فرق مثلا 3، يبقى انا كده هاجي اقول قصدي في فرق كده 2، فانا كده هاجي اقول 2 على 26 في 1000 اللي هيطلع لي دي نسبه الذره اللي انا هضيفها للعلف ال 21 عشان خاطر اخلي يبقى نسبه البروتين فيه قلت ورفعت الطاقه اللي فيه. دي كده حسبه بسيطه انا فهمتها لك. طبعا اي حاجه انت هتضيفها لازم قبلها تعرف نسبه البروتين فيها كام في الميه عشان خاطر لما تيجي تضيف الموضوع سهل وبسيط. وطبعا تراعي ان الحبه اللي انت هتحطها سواء في لما تيجي ترفع نسبه البروتين او تقللها تبقى مناسبه لحبوب العلف نفسها وللطائر اللي هياكل. ما تجيش تحط لي حاجه مثلا حبيتها صغيره مع طائر كبير فبالتالي هو مش هيعرف ياكلها والعكس.
فراعي جدا النقط دي. لو في اي توضيح عايز اوضحه لك سيبوا لي في كومنت. ربنا يحفظنا جميعا وييسر لنا الحال. السلام عليكم.